سوينا اجمل تحدي ممكن تشوفه بحياتك، تحدي الميزان. واذا ما مشترك بالقناة اشترك بالقناة يا حبيبي، ولا تنسى تحط لنا like حلو مثلك. بتحدي اليوم راح يكون امام كل شخص ميزانين، وراح يحاول يقسم خمس شغلات بالتساوي، واكثر شخص عنده نقاط يربح، والخسران ياكل كل الشغلات اللي قطعها بالنص. والشغلات اللي لازم نقسمها بالنص هي donuts، برتقال، رز، سكر، بندوره، بطاطا، شوكولا، وخبز، ماي، وشمع. جبنا المليون على التيك توك، على التيك توك، على التيك توك، مو على اليوتيوب. ان شاء الله قريبا على اليوتيوب يعني. ان شاء الله. يلا نبدي. يلا استعد، العب حجر ورقة مقص. حجره ورقة مقص. Yes. لا، انت تبلش. بالعكس، انت تبلش، انت تبلش، تعال. شلون راح اخسرك؟ والله انا راح اخسرك. يلا اختار، اختار، اختار وحده. اختاريت وحده. خلينا نشوف شنو هي. ماي، لا. ماي اصعب شيء. والله اصعب شيء. هو انا على كيفي واعبي وبعدين. يلا حط، خلصنا، بس تعرف اذا حطيت بعد ما تصير توخر ها. ايه خا ايش قد يحكي، جيبه اشوفه ساعة تمام. ان شاء الله. ها، ايش قد؟ قل لي. ها، خلصت يا ستة؟ متاكد خلصت؟ خلصت. يلا، هاي ايش قد والله؟ 122. 122. 119، والله قريبة، 3 جرام، 3 جرام، 3 جرام. شوفوا. يعني هسه انت إيه؟ اذا جبت وحده اكثر من 3 جرام تربح. اقل اقل اقل، اذا من اجيب 3. اقل، اي وش بك؟ يعني يا 2 يا 1 جرام لازم يكون الفرق. والله صعبه، شلون جبتها هاي؟ يا ربي يطلع. يقول لك شلون جابه بالماي؟ والله تعرف شنو الماي صعب. سحبت شنو؟ حسبت هذا الخط هنا. حسبتها، انت جبت لي الكاسر غلط. غلط، جبت لك أنت جبت- الكاسر غلط انا. يا رب يا رب يا رب، ان شاء الله ان شاء الله، شو احصل شو احصل؟ شوف، شو تتوقع دحام؟ والله نقول شيء سهل، حظك هيجي. شنو هاي؟ شنو هذا؟ ما يعرف اصلا يقرا. ما اعرف اقرا والله، ايش مكتوب؟ ما اعرف خطك انا. كندر. كندر، اوه. كندر، لا. سهل الكندر والله، اسهل منها ماكو، بس هاي لازم اقصها ويا cheese لو بدون cheese؟ لا لا، بدون cheese. بدون حطها cheese، هناك. Okay. لا. كسرته. والله هو كان مكسور. يلا، هو هذا مو كامل، تقدر انت تحطه على النص. بس هسه لازم شنو؟ نقنصها بالنص. يلا قنص هاي. شوف قنص. يا الله، ان شاء الله بس اقل من 3. لا يا تعال. يلا يلا. انتظر انتظر، مو جاي تعطيني وقتي. إيه، يلا. هاي شنو هاي؟ يريد يخسرني. يلا. خلصت. هاي ايش قد؟ حط بس، انت حط، مالك علاقه. لا. قل لي ايش قد؟ فرق واحد. والله. اول نقطة ربح، اول وقلت لك نقطة. قناص، وقلت لك حظي. قناص. قناص على شنو؟ ولك شوف والله لا، الكندر سهل. يا رب يا رب، صعب صعب صعب، ما اريد يفوز، لان كل مرة يخسرني هذا حظ. برتقال. برتقالة، ترن ترن، عذبت حالي، هاي من ايام طيبة. والله هذا التحدي صعب. لا، شوف شوف. التحدي صعب. لا، ما تصير ترجع القطعة ها، اذا قطعت بس تقطع بس مرة واحدة. هذا حظ، والله عنده حظ هذا والله. انا عندي حظ. إي والله يطلع لك عندك كندر حظ. وانا يطلع لي ماي. بس البرتقال سهل البرتقال. لا والله مو سهل، هسه شكلها كل وحده شكل راح تفرق وياي 200 كيلو جرام اصلا. شغل 123، 130. لا. اوه. 7 جرام. 7 غرام، ولك والله ما تجيبها. ايش قد؟ 7 غرام، 123 و130. ترى والله هاي لعبة مو مال يعني ذكاء، هاي لعبة مال حظ. لا، مو مال حظ، لازم ذكاء، لازم تكون ايدك يلا خفيفة يلا يا يلا. حبيبي. يلا يلا، انت يا ابو الايد الخفيف. تعرف شو راح اسوي؟ راح اخليك انت تختار لي. اختار لي وحده. نفس حظك، شو حظك تسوي؟ فقر انت، ادري بيه. مكتوب بطاطا. لا والله، ولك صعبة. يلا يلا. ولك يلا. هسه شلون هاي؟ يلا. شو يدبر لي اياها هذه؟ انا 7 جرام فرق. فرق 7 جرام؟ ايه يلا. والله راح تصير مو بس 7، هاي راح تصير 10. يلا يلا يلا، قطع، يلا قطع 20 جرام. والله ان شاء الله الفرق. تعرف أكثر. من المشكلة شنو؟ من انا أوه. خليني اشرح، من انا ضعيفة ومن ناس سمينه. ايه. هسه شنو لازم ناخذ احنا؟ منا شوية. يلا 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 يلا، 7 جرام فرق. 7، والله جاي احس بيها هاي ثقيلة. ايوه واحدة. 69. 69، قل لي. حظ ما عندي، حظ، حظ ما عندي، والله حظ ما عندي، والله حظ ما عندي. شنو هاي؟ والله شنو هاي؟ والله ما يصير، والله العظيم ما يصير، والله العظيم ما يصير. تعبت والله، تعبت انسان انا، تعبت نفسيا، انسان انا تعبت نفسيا، والله تعبت نفسيا. شنو هاي؟ نقطتين. يلا بلك، يلا بلك، طيب انا اسحب لك، انا اسحب لك. لا ما اريد. كيفك؟ بندوره، يلا الحمد لله الحمد لله. شنو انت اليوم كلش اسمه؟ يلا يلا جيب لنا بندوره، خضر شي صرت اليوم. خصي والله. يلا يلا. كلها خضرة. ولك والله محظوظ انا، شوي شوي بالله. على كيف حبيبي، لا تقطع اصابعك. والله العظيم مو نفس، والله ما احس بنفس الشيء. صفر صفر. والله ما احس بنفس الشيء. انتظر. okay ما اقول لك. ليش تباوع؟ خوش باوع بعدين. انا قطعتهم. اوه لك فرق نقطة. جرامين جرامين، يا الله يا الله، راح اسوي ريمونتادا تاريخية، برشلونة وباريس. ان شاء الله يطلع له الرز، ان شاء الله يطلع له الرز. خلطة قوية. خلطة قوية. اخذت اثنين هاي، اخذ هاي اروح. يلا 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 يلا. رز. لا شكر. لا والله شكر. لا، بحياتك ما يطلع لك جرامين. المشكلة هنا تعرف شني؟ يلا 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 يلا. مو كاسة حتى اقدر اوزن. لا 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 لا، يلا. يا غبي ليش اختار صحون انا؟ يلا. مالك مدى تشوف هالوزن ها؟ لا والله ما جاي اشوف. بدون والله غش. ما جاي اشوف. 2 جرام، يعني اكثر من 2 جرام تخسر. okay. وقف وقف. لازم اوقف شوي، هذا ما اشتغل. هاي شنو هاي؟ رجع، ما يصير هيك يظل ها ساعتين لان راح يطفى. كافي. كافي؟ كافي. هاي اكثر مو؟ كافي؟ كافي. خلاص؟ خلاص. حظ مال كلاب، والله حظ مال. شنو هاي؟ شنو هاي؟ والله ما اعرف شنو هاي، ما اعرف والله شنو هاي صدق. اكذب. لا. ايش حصلت هنا؟ 26 وهناك ايش قد كان؟ 27. 26 والله و27. والله. بلكي حصل شيء شو صعب. ايش حصلت؟ تمن رز. رز. يعني اخسر اكل رز. اي رز يابس. شغالين مصفرين؟ مصفرين. خلاص؟ خلاص. متأكد؟ متأكد ونص. هاي. ساعة تمام. كذاب. لك جرام واحد. جرام واحد. يعني يا يكون فرق يا جرام يا تخسر. يا الله شو تجيبه هسه؟ يلا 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 روح. ولك روح روح. حظك ولك. شنو؟ يلا. ادري والله اخافك. اقرا اعطيني. شمع. شمع. شلون اقص الشمعة؟ شمع اخذ. ولك. اخذ يلا. قطع. بس هاي محروقة، هاي شمعة محروقة هاي. قصدك شغالة. شغالة نستخدمها. مستعملة. يلا يلا. شنو هاي؟ شوف الذكاء. يلا يلا. هاي وحدة. 9 جرام. وهاي. لا لا قول غيرها، قول غيرها، قول غيرها، قول غيرها. والله والله 9. ولك شنو هاي 9 ب9 شلون جبتها؟ اقول لك انا وانت والله اغبياء. غير رابح انت من الاولى، رابح 3 مرات. خوش مساب، خوش تحدي، رابع، هاي رابع مرة. رابع مرة ربحت. ليش كملنا احنا؟ اغبياء. طيب شو نسوي؟ العب اخر وحده، نشوف حظك شلون. اليوم اريد اشوف حظك، اليوم لازم تاخذ لك نقطة، يسمونها هاي نقطة الشرف، حطها. والله شكلي ما اخذها. لا اخذها. والله حتى انا ما اخذها، والله اليوم ماكو حظ انا عندي، والله اليوم عظيم ما عندي. تعال جرب. مو قلت لك اليوم ما نلعب، انا شكلي اليوم ما عندي حظ، قلت له ها، قلت له قبل لا نبدي، قلت له اليوم ما نلعب، اعرف ما عندي حظ. شو اسوي لك شاب؟ تعال العب اخر وحده. احلى خبز الدحام، دحام اليوم راح يقضيها طماطه وبوتيته وخبز. وتمه. وتمه. اسوي لكم مندي. مندي خضار. اي والله. اليوم ما يحتاج تطبخ على ال live، اطبخ اليوم على اليوتيوب. يلا هذا واحد. هذا واحد. حلو. خرب يومك. صح. جابها بالنص. خرب يومك، جابها بالنص. هاي اسمها نقطة الشرف. من هنا. يلا هاي واحد. هاي قطعة واحدة. شغلات مشكلة سهلة والله سهلة. هاي اسهل شيء هاي الدونات شوفوها. يلا الثانية. صفر صفر يا حبيبي، صفر اخويا صفر. والله سهلات. والله؟ اوقف. ايش قد هاي؟ 2 1. لا! جبت نقطة الشرف، جبت نقطة الشرف. والله جبت جول الشرف، هذا الجول، هذا الجول، هذا الجول. لا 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 لا. على شنو زعلان صدق كذب؟ لا مو جبن 5 نقط كلين. اقول لك زين ما طلع لي الشمع، عشان راح اكل شمع؟ اي والله. اكلت منه. اي اكل. عافية ابني عافية، بس البرتقالة بقشرها ها. لا شنو قشرها؟ لازم تاكلها كلها مثل ما هي. مو بكيفك والله. يلا برتقالي هسه كلها هيك ها. Barely 7 weeks, the world's longest tease. طيبة. يا برتقال طيب. طيبة والله. هسه انا اصير اكل الدونات. هو ما طلع له الا اسكت لك. حلويات. طيبة يا بيها طعم شو اسمه. شوف. انا ما ادري شو بيها شمع صح. يمكن بالسكينة. بالسكينة. صدق هذا الشمع، والله هذا الشمع، والله هذا الشمع. ولهنا يكون وصلنا نهاية الفيديو. اشترك بالقناة اذا ما مشترك وحط لنا like حلو مثلك، ولا تنسى تشوف فيديو تحدي من سيربح المليون ومين راح يسوي افضل بيتزا. باردة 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 باردة، ما اعرف شو راح يسوي.